كنا جينا ندير لكم فيديو جديد. ال sujet تاعنا تاع اليوم هو المعدلات في الجزائر. كما على بالكم قربوا المعدلات في الجزائر، لازم نهضر لكم عليهم. تبعوا معنا. امير ميرو بعث لي message، واش حق هذا؟ ايه ربنا هذا امشي حتى التليفون راح نجيب المعدل. هيا وكذا. ايوا وش فيك مقلع؟ والو. امشي امشي وما بقاش تقول مليح، يعني هاد العصا نكسرها على ظهر. السلام عليكم. سمح لك. شبعة 20. هي بعد 40 المعدل 7. هذا كان جا التواصل الاجتماعي بغيت نكسر لك ديك التليفون. مشي معايا للدار بدك تفهم. مشي مشي معايا مشي. هو على جا التواصل الاجتماعي عطيني لها التليفون. سمعت عندكم كانت غير قصة باش الابناء يولوا يعرفوا يخصوا وقتهم ماشي غير في التواصل الاجتماعي في القراية، وراح ندير لكم فيديوهات اخرين. سلام.